يا هلا ومرحبا بالجميع، كيف حالكم؟ عساكم بخير. خلونا نشغل السيارة ونشوف ايش اللي صاير. طبعا لازم نحط قطعة ال OBD2 عشان نكشف على الأكواد اللي بتظهر لنا، وشي طبيعي رسالة الانجن فوق بتكون ظاهرة لنا، ومن بعد ما شيكنا عليه عن طريق الكمبيوتر ظهرت لنا الأكواد وتفسيره بأن في مسفاير في سنتر رقم 1 و3 و5، وهذا شيء أكيد منطقي بحكم أن المحرك فيه تغطية قوي وعدد دورات المحرك غير ثابتة. طبعا الماكينة فيها مسفاير أو عدم اكتمال الاحتراق داخل السلندر، ومن أسبابها الكويل والبوجي والبخاخ، أو تهريب ضغط من داخل السلندر من البخاخ، وخاصة إذا كان حقن مباشر نفس هذه السيارة. حتى البوجي إذا كان مو مشدود بالمطلوب، أو يكون عندك مشكلة بتضفيط الكويلات والبخاخات بحيث ما تعطي الأوامر بشكل صحيح من الكمبيوتر المحرك أو ال ECU إلى الكويلات والبخاخات. وآخر شيء، وهي دائما تكون آخر الاحتمالات، هي يكون عندك مشكلة ميكانيكية داخل المحرك سواء من الصمامات أو من السلندرات. وأول شيء راح نغيره هو الكويلات بحكم إنها أسهل شيء، ويلا نبدأ. طبعا طريقة فك فلتر المكيف والقاعدة والبلاستيك اللي يغطي الكويلات والضفيرة موجود بمقطع تنظيف البخات، وموجود رابطه بالوصف. ترتيب أرقام السلندرات في المحركات الإنلاين يبدأ من أمام المحرك وينتهي بآخر المحرك جهة الجير، وكذا التعداد الصحيح. والسلندرات الظاهرة لنا بالفحص هو رقم 1 و3 و5. عشان تفك الفيش لازمك ترفع القفل عشان يطلع معك الفيش، وبعدها تسحب الكويل وبيطلع معك بكل سهولة. وبنلاحظ الكويل حالته سيئة ومتآكل. وبعض المحركات الكويل مثبت ببلط، ولازم البلط ينفك عشان يطلع الكويل، والفيش فيه كليبس لازم ينضغط عشان يطلع الفيش بدون أي كسر. فبحكم إن عندي كويلات من قبل فجاء الوقت إني أركبها، ونركب الكويل ونضغط عليه، وبعدها نركب الفيش وندخله بشكل كامل، وبعدها نغلق القفل. والبعض يكون القفل خربان، ففي حال فتحت القفل ما راح يطلع معاك الفيش الكويل وصعب انك تفصله. والحل انك تضغط على القفل من الجوانب وتفتح القفل وبيطلع معاك الفيش بكل سهولة، وبعدها تطلع الكويل. والتركيب عكس الفك. وأيضا الكويل رقم 5 نفس الكلام، ويلا نجرب. وكذا نكون انتهينا من المشكلة، وشكرا لكم جميعا على المشاهدة، ولا تنسوا تشيكوا على المقاطع الثانية.